السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ طلبونا الاخوان باش نوروهم هاد ال switch، ها هي كيفاش يخدموها. هاد ال switch فيها TNT زائد TNT كما كتشوفوها، 4 زائد TNT. ها كما كتشوفوا full HD، full HD. طلبونا الاخوان كيفاش نخدموها. كتجينا على هذا الشكل، ها هو كيفاش تخدم هاد السويتشه. كنحلوها بحال هيك، كتجينا بحال هاد الشكل كما كتشوفوا. فيها sortie، واحد القمر، جوج، ثلاثة، أربعة، وال TNT ها هو أربعة الأقمار زائد TNT. المهم غادي نحطوها هنا. غادي نحتاجو واحد ال mixeur يكون فيه SAP TN ضروري. هنا غنحتاجو أربعة أقمار، هذا قمر وهذا قمر وهذا قمر وهذا قمر، أربعة الأقمار. طريقة كيفاش؟ وهذا قمر معنا الأول، الثاني، الثالث، الرابع، أربعة الأقمار معنا. نجيبو ال TNT مثلا، هذا كابل ديال ال TNT غنحطوه. غنجيبو هادي واحد من هذا، حيدوها كاع، غنديروه في الأول. هذا قمر نديروه في الأول، هذا قمر حتى هو غنديروه في الثانية، الأول، الثانية، هذا قمر ثالث غنديروه في الثالث، لين بالثالثة، هذا في الأول، الثاني، الثالث، الثالث في الثالث، في الثالث، الرابع غنديروه هنا في الرابع. غيبقى لينا شنو؟ غيبقى لينا هاد ال sortie، وغيبقى لينا هذا ديال ال TNT. هذا غنديروه في داك، غنديروه في l'entrée عندنا في السطح. نجيبو كابلين هكا فيه متر ولا، ونديروه في l'entrée بحال هاد الشكل، ونجيو نديرو الطرف ديالو في l'entrée، ونجيو نديروه هنا في بلاصة هاد TNT. مفهوم؟ أربعة الأقمار كل واحد جاي من الراس، وهذا جاي من l'entrée، هادشي في السطح، وهذا هو اللي هابط عندنا لتحت التلفازة، هذا هو اللي هابط عندنا لتحت التلفازة، هذا اللي هابط عندنا لتحت التلفازة غنديروه هنا كما كتشوفوا. يا شتيه هنا، ها الساهل عاطيك لتحت، غنركبوه هنا، غادي نركبوه هنا. شتي دابا مزيان؟ مفهوم دابا ياك؟ هاك دابا كلشي مزيان. هذا جاي من الاسترا، هذا من الهوت بورد، هذا جاي من بادر، وهذا جاي من، شو نقول ليه، من الهسباسات ولا، وهذا مهبط عندنا، هذا هابط عندنا لتحت، هابط عندنا لتحت للصالون ولا، ياك فهمتي، التلفازه ولا ال récepteur. وهذا ها هو اللي فيه TN، غادي عندنا l'entrée، دايرينو في l'entrée في السطح، صافي. هنا في السطح قاديناه، صافي غنخلوه، غنهبطو. التلفازه. هادشي صافي غنحتاجو هذا في التلفازه، عند التلفازه لتحت، عند التلفازه لتحت غنحتاجو هذا. غنحتاج جوج morceaux تقريبا قد هذا ولا كبر. واحد غنديرو ليه بحال هاد الشكل، غنديرو فيه بلاصة l'antenne. واحد غنديرو ليه بحال هاد الشكل في التلفازه. غنجيو هنا غنلقاو الصاط، شتيها الصاط هاهي، شتيها غنديرو فيها هاد ال morceau وغنديروه في ال récepteur. مثلا هذا هو ال récepteur ديالنا، شفتوه الصاط في ال récepteur. بقى لينا هذا فيه TI، هذا شنو هو؟ هذا l'antenne غيدار في ال fiche ديال التلفازه، هذا ال fiche ديال التلفازه غنديروه في ال fiche ديال التلفازه ياك، وغنجيبوه هنا الراس الاخر ديالو نديروه هنا هاكاك. هذا TI مشى لينا التلفازه، شتيه حشوه في التلفازه. هذا مشى ال récepteur، بقى هذا هو اللي هابط من السطح غنديروه هنا، اللي هابط من السويتشه هو اللي هابط لينا من هنا، هذا هابط من هاد البلاصة، شتيها هو هذا هابط من السطح غنديروه هنا. وهاد الطريقة هذا جاي من السطح وهذا غادي ال récepteur، هذا الكحل فيه الصاط، وهذا غادي التلفازه TNT حشوه في التلفازه. المهم هذه هي الطريقة، واللي عجبو الفيديو تبارك الله عليكم والله يحفظكم. الطريقة هي هذه النهائية.